الدراري بخصوص هذا الموضوع اللي عنده شي موطور يحرقو ولا يلوحو ولا يدير ليه شي plan، يشدوك غيديو لك الموطور اخي الزنجي. علاش؟ حيت انت م préparé، وداك الموطور الا ما préparé تيش راه ما كيزيدش اصلا، ولا ركبتي وراك شي واحد ثقيل راه غتقول لي اخويا نزل دفاع. مشكلة كيف ما درنا وحله. كيفاش هاد ال logique هذا ما عرفتش انايا والله. واصلا هي كاع معدله شحال كتمشي يا صاحبي، شحال كتمشي، راه يلاه كتولي تحرك، راه يلاه كتولي غادي بموطور مرتاح. خلينا من ديك الهضرة ديال معدله راه كيشدو 160، انت هادي راه غتشد 160 راه الرويض غيتنصلو غيطيرو. انت شادي رويضه ديال 160، انت هادي راه العارة تزيد، راه واخا ما عرفتيش تركب ليها العارة تزيد. انت موطور فيه 100 كيلو الصرف وراكب عليه deux places، عطيهم تما واحد 100 كيلو ولا 200 هي 300 كيلو، كيفاش غتزيد ب 49 سي سي؟ كيفاش غادي تتحرك؟ والصباح اخويا كتبقى dépannage واقفة. والصراحة راه حشومه والله، حيت هاد الناس اللي دايرين خروقات بالعكس راه بنادم غادي مع 8 الصباح، راه مواطن صالح غادي خدام على راسو، كتشدو حتى واحد غادي من البرنوسي سيدي معروف حتى معاش غيوصل، ولا جاي من عين حروده ولا ما عرفتش غادي طالع للمطار ولا معاش غيوصل اصاحبي. غتشد بنادم غدي ليه موطورو مع 8 الصباح 7 الصباح. اخويا الناس اللي م préparé اللي خاصك تشد راه هما ديك اللي كاينين حتى 4 كيضرب جوج سيكان وكيرجع، هذاك هو اللي خاص تشد. راه باينين هذوك، سير اخويا شدهم، راه اقسم بالله الا كيدوزو من حدا البوليس بلا casque بلا والو، deux places غادي عافط trois places ما كيوقفوش، حتى جاي وراه داير ال casque العالم ديالك كيوقفك. فين هي الوراق؟ شنو هو م préparé؟ اش اخويا م préparé؟ هاك تادي ها ولا شد لك عجبك تادي. والصراحة والله حتى حاجة مبقاتش كتعجب في هاد البلاد هادي، بالخصوص تاع شكون اللي داير هاد المواطره، بنادم مقوده عليه غادي خدام. انا كون عندي باش غنشري طوموبيل غنمشي على ديال موطور chinois داير غادي على رجل هنا ورجل في الاخرة، ها تدخل تحت رموك غيبجغك. كيبقى فيك الحال، كيبقى فيك الحال، كتبقى فين ما درتي تشوف dépannage. ها انت شوف عاوتاني هما هنا راه dépannage ليه كيشدو بنادم كيطلعوه تاني تولي اصاحبي ها انت على الجهد شده، انت غادي خدام بحال كتبيع الحشيش اصاحبي. سير اخويا راه عطا الله، الا باغي تشد بنادم اللي خارق القانون راه عارفينهم هنا. الله يتعين الصراحة في الكازا هذا لا اخويا، فهمتيني، هذا لا، هذا لا. شريتي شي maxi scooter غتلقى تحطو عند gardien غتلقاه دوهلك، شريتي شي موتور كبير غادي يشدولك تاني على الخبرة. الطوموبيل اخويا تا هي باش غتشري طوموبيل، تكون راني نشري طوموبيل السي العزاوي غتلقاني هاد الملاوي غتلقاني غادي في هذا موتور chinois صاحبي غادي على جوج سلوكه. لا حول ولا قوة الا بالله. سير اخويا شوية لديك الجي. المهم حنا دابا ما كنطالبوا بوالو. اش خلا على القادوس واحد النصيحة اللي غادي نعطي للدولة، وكنعطي واحد النصيحة للمسؤولين، هو انهم يديروا لينا dépannage ات زوينين فاش يديو لينا ماطرنا، ما تبقاش اخويا دير لينا ديك. هذا هو المطلب اللي عندنا حنايا، خاصكم تحققوا لينا هذا المطلب هذا. بغينا dépannage نقية، نشوف موطوري غادي واقف بسلام، صافي هذا هو المطلب اللي عندنا. وكيشدوه كيدعكوه تاني واحد 60 موطور خاشينه في dépannage وكيزير عليهم بسلسلة بحال م chargé التبن، والله فهمتي ديك زير عليهم موطور صاحبي حشومه، والله حتى حشومه، كتبقى تشوف الظلم بزاف. تا موطور صاحبي كامل بلاستيك وتا داك عليه 16 موطور ومزير عليهم بسلسلة. وا صاحبي واش ترى تقول هاد الماطر شوايه السردين. راه ما بغيتش نبقى نتلفت. ها كتلفت كتبان لك شي dépannage ولا شي. حنا ماشي ضد القانون، لا لا لا، حنا ماشي ضد القانون، ولكن راه القانون خصو يطبق بواحد الطريقة زوينة. راه البنادم اصاحبي وقدر وجي انت ركب على داك الموطور ما مبريباريش وسير به الخدمة وشوف واش غي يديك ولا لا. ولكن اغلبية اللي كيطبق هذا القانون كيكون هو فهمتيني راه جايب مرسيدس ولا جايب شي طوموبيله معزز مكرم وكيطبق عليك انت قانون مقود عليك. هذا هو ال logique في هاد البلاد هادي. تجي اخويا تركب معانا على شي صانيه ولا C50 وطبق معانا القانون، ما كيشوفش فيك الصاد. لهذا اخويا ما عندناش شي حل سوى انك شنو غدير؟ يلاه شنو غدير اصاحبي؟ كيفاش؟ لا حول ولا قوة الا بالله. انا بعدا والله الا حقدت الصراحة في هذا الموضوع هذا بزاف اصاحبي، وباقي ما يتقال، ولكن dommage. بعدا صاحبي راه بنادم راه خاصو السرعة صاحبي، راه موطور راه خاصك تمشي واش تضارب 30 كيلومتر فهمتيني، وداكشي ديال النينجا فات فات. تا انا هاد الصباح انا ضارب 29 كيلومتر، هاي ديال trip 29 كيلومتر باقي ما وصلتش للخدمة، جي من وهران نينجا.